إن أعجبك الفيديو لا تنسى الإعجاب والاشتراك في القناة. السلام عليكم أختي. وعليكم السلام الأخ صلاح، والسلام عليكم أخواني الجزائريين أينما كنتم، في الجزائر، خارج الجزائر، ببريطانيا، في كل القارات. أهلا وسهلا بكم، وإن شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. شكرا. الأخت كريمة، ممكن تعرفوا عليك من هي الأخت كريمة؟ الأخت كريمة من حجوت، ولاية تيبازا، معروفة حجوت اسم مارانغو. ولاية تيبازا تعرفوها مدينة سياحية، الآثار الرومانية شابة، وكل الناس السواح كاع يجوا إليها. ناس طيبين، ناس طيبين وكرامة. الجزائريين، ايه الجزائريين كاع كرامة، وكل العادات والتقاليد تاع القبائل، احنا من القبائل تاع تيبازا. نخدم في الشرطة، خدمت من 1999 إلى 2016 ديسمبر. خدمت عدة مناصب وعدة رتب، من عون الشرطة، الملازم أول الشرطة، ماهيش سهلة عليا كانت، جبتها يعني شغلت درجة درجة. بطلة الشرطة الجزائرية في العدو الريفي، المسافة الطويلة والقصيرة، معروفة على مستوى 48 ولاية. كملت الخدمة تاعي في 2000، تخرجت في سنة 2000، من سنة 2000 حتى 2004 في مدينة تيبازا. انتقلت للمدرسة التطبيقية للشرطة السمعة، عاودت انتقلت لمدينة شرشال، عاودت رجعت للمدرسة التطبيقية مؤطرة ضباط الشرطة لمدينة البوليدة، ومن مدرسة الشرطة التطبيقية للسمعة للمدينة حجوط، آخر مسافة. من هذاك الوقت إلى يومنا هذا، من 2021 ديسمبر 2016 إلى يومنا هذا في بريطانيا العظمى. كيف جات بدايتك في بريطانيا يا كريمة؟ جات عن الأسباب اللي جعلتك تغادري بلادك؟ السبب الأول هو الظلم والحقرة والقهر. هذا الشيء شغلت نتأسف باش نقوله على بلادي، parce que أنا بلادي عزيزة عليا، وبلاد الوالدين وكل شيء فيها، بصح نتأسف يعني نتأسف المسؤولين، يعني اللي خلاو الشباب ولا الشابات ولا شغلت لا أبال، لا خدمة لا والو، باش تشوف واحد يجي لهنايا سوا مرا سوا راجل، يجي في الفلوكه ولا غير يجي في الشومبرايه كاع، ماشي حتى في الفلوكه، parce que قاستو الظلم والحقره. من غير الخدمة اللي ما كاش، الحقره والظلم في كل بلاصة يا خويا صالح. تروح للسبيطار لازم تعرف الناس، تروح للبنكه لازم تعرف، تروح للبوسطه لازم تعرف. انا نخدم في la police، نشوف السيد مسكين ما عندوش عشا ليلة يخلص procès ب 400,000. علاش مول الفولكس فاغن يجي بالتليفون الشوفير تاع ال commissaire يروح يديولو حتى للدار؟ علاه؟ ماهمش يشوفوا، راهم يشوفوا خويا صالح، راهم يشوفوا. ما كاش هذا اللي ما على بالوش يوري لك القانون والمادة وحقوق الانسان، حقوق المراة والحقوق الطفل، ما كان والو، ما كان والو. في نظرك هي القانون فقط؟ ما كاش القانون هكا، الوثائق الرسمية فقط لا يطبق. الحبر على ورق، الحبر على الورق، ما كاش كاع، لا الارملة لا المطلقة لا اللي تخدم لا ما كانش. حتى ذوي الاحتياجات الخاصة ما كاش. انا يما عندها 79 سنة، بنت شهيد، وبابا ancien مجاهد عنده 87 سنة، يما تروح تخلص الدواء في la case rurale، ما عندهاش الشريطه اللي باش تتمشى بها، ما عندهاش الحفاظات اللي باش تديرهم. بابا retraité متقاعد، عندي خويا يخدم، واحد مريض وواحد يخدم. علاش هذه الحقره؟ سما لو كان ستها مليحة في بلادي نجي هنايا. علاش بلادي مرفهه عندها؟ علاش نتوما تعيشوا باطل وحنا ما نعيشوش؟ علاش انت تعيش في logement de fonction؟ علاش؟ بنتي مولات عام ونص مبيتها في الخدمة تاعي، مبيتها في الخدمة، نخدم 24 ساعة في l'école تاع الصومعه، ندي بنتي نبيتها، ما عنديش وين نبات. علاش؟ كي نروح للنائب العام يقول لي ما عندك ما ندير لك، نروح للشاف دايرة يقول لي روح للمسؤول، نروح للمسؤول يقول لي لكون تزيدي تعاودي تهضري لي نطرطقك. dossier تاعي معمر، dossier disciplinaire على جال لساني، ما تقدرش تهضر الحق، ما تقدرش، لازم تروح معاهم ولا ما كاش. هذه هي يعني هذه منظومة هكذا، يعني والله ما اشخاص، يعني في رايك شكون اللي يقوم بالاشياء هذه؟ يعني هذه تجي من الاطار، على ما لكن هذا الاطار ابن شعب ايضا، ابن الشعب مسكين محقور. شعب محقور ما يقدرش يهدر خويا صلاح، ما ينجمش يهدر، ما ينجمش يهدر، الله غالب عليه مسكين، يهدر يروح للحبس. ما تقدرش انت تهدر مع وكيل جمهورية بالحرية، ما كاش الديمقراطية، ما كاش الديمقراطية والحرية، ما كاش الظلم. بلاد ديانة، بلاد مسلمين، ما كاش الحق. علاش نجي هنايا؟ جيت في ماشي 24 ساعة، في ساعة دار و bénéfice وكل حاجة. علاه؟ هذه بلادي، هذه ماشي بلادي انايا. علاش يحترموني؟ ما كاش الاحترام في البلاد، ما كاش يا خويا صالح. تركب في الباص، تركب في القطار، ما كاش الاحترام. عمري ما شفت واحد يضرب وحده في الزنقة، عمري ما شفتها، لا في محكمة لا في شرطه، ما شفتش. انت هذا ملازم اول في الشرطة ما تعني والو في الجزائر، ما كانش. الشهرية 6 ملايين، واش دير لك 6 ملايين؟ روح نكري. هذا انت راك تخلص 6 ملايين واللي يخلص 1,800,000 بالنسبة للموظف البلدية ومسكين زوالي. مسكين اللي يسرق يحسن عونه، اللي يشرب يحسن عونه، واللي يشرب la drogue يحسن عونه. منين يجيب خويا صالح؟ منين؟ المراة كي تشوفها انحرفت. علاش؟ علاش الدولة ماشي متكفله بها؟ لو كان لقات الدعم والامكانيات عمرها ما تروح ذيك الطريق، سواء المراة سواء الراجل، jamais. صح الله غالب، ما كاش اللي يهدر، المسؤولين كاع شايفين، يعرفوا غير يصفقوا برك، هذا ما كان. ويحيى يقول لهم اللي ما قدرش ياكل ماشي obligé تاكل يا اخت. علاش انت تاكل الفرويتي؟ علاش تاكل انت؟ علاش انت دير له البرنوس اللي يدير 10 ملايين ولا 50 مليون وندير لك الحصان وندير لك الجمل؟ علاش؟ علاش انت تروح تساعد الممثلين اللي عندهم ال cancer وما تساويش ذوي الحقوق les paralysés؟ ذوي الحقوق علاش les paralysés؟ علاش؟ ودار الشيخوخة ودار العجزة والناس محتاجين، علاش ما تساعدهمش؟ انا لقيت ممثلين في الطيارة في فرنسا بوتفليقه مخلص عليهم. علاه؟ ماشي غير هو، كاع منو وروح حتى لتحت، منو وروح حتى لتحت. البصله عمرها ما تولي تفاحة، عمرها ما تولي تفاحة. هذه اللي رانا نشوفوا فيها في البلاد. راكي تشوف الاوضاع اختي هنايا، في مثلا قالت الشاب الجزائري اللي مات طاح في البير 6 ايام، ما على بالهمش، 8 ايام باه جبدوه، جبدوه ميت مسكين، ميت، ما على بالهمش كاع، ما كاش ميت، الدنيا كاع ميته. بصح لو كان وليد قيادة، لو كان وليد مسؤول، يا حسرة كراهم ça fait bien longtemps راهم. بصح غير الفقير اللي يخلص، يسمى الزوالي يخلص. على الزوالي يموت في الظلمة، دائما الزوالي يموت في الظلمة. بصح في بعض الاحيان الزوالي يحمي المسؤولين. وليد الزوالي يحمي المسؤولين. المقبرة، علاش انت تروح تندفن في المقبرة العالية وبابا مسكين يروح يندفن من شاف انا نلقى البلاصة يندفن فيها؟ علاش؟ قال لك كاع كيف كيف، ربي قال لك كلكم سواسية، كاع كيف كيف يا ناس، افطنوا يا مسؤولين. انا ما عندك ما تقضي لي، القاضي ربي سبحانه والرزق ربي يعطيه. اليوم عليك عليا وغدوه عليك نتايا. كيما راك تشوفها وليد الناس راهو يخلص، يجي نهار وين وليدك يخلص، الا ما خلصهاش في الدنيا خلصها في الاخرة. خافوا ربي يا ناس، خافوا ربي. شوف الدنيا عطات لهم جنة، ربي عطى لهم هذو كفار، عطى لهم ربي جنة، جنة عطى لهم في الدنيا. حنا بلادنا بلاد البترول وبلاد الغاز، ما كاش les allocations. في عمري ما ديت les allocations تاع بنتي 30,000، تقول لهم هنايا يشبعوا لك ضحك، يشبعوا لك ضحك. انت القاضي انا في المحكمة تقولي بلادك مرفهه، وانت كمسؤوله اطار في الشرطة ما قدروش يسووا لك الوضعية نتاعك. هذه انت راكي ضابطه ما فريتيهاش، فما بالك على الزوالي في البلاد. نتاسف نحكي هذه الحاجة على بلادي، نتاسف parce que هما يشوفوا غير الصورة والقانون، ما على بالهمش ورا الصورة واش كاين، ما على بالهمش. وراهم سربه والسكنه، هذيك السكنة عندها 20 سنة مسكين، واحد مات قالوا وليدي مات، هذا وين عطاوني السكنة. ما زالت الناس تبات في الويدان وحاشاك في la cave، ما زالت هذه. بعد يقول لك نحكوا اخر شيء، المدير العام للامن الوطني اكبر متاجر مخدرات في الجزائر. هكذا هذه يعني شغلت هذه انا ما نقدرش نهضر عليها، نحشم، بغيت نحشم نقول انا je suis algérienne. بلاد 1.5 مليون شهيد، هذه جابوها الرجال، ضحوا عليها، عرفوا قيمتها، عرفوا الدم تاعها اللي راح، ماشي غير هكاك، هذو ولادها وجدودنا راحوا فيها. ما نخلوش الناس تضحك علينا، ما نخلوش الناس تضحك علينا. بابا معطوب 100% ما عندوش حق، علاه؟ يما بنت شهيد، خوها شهيد، ما عندهاش حق، paralysée، مقيوسه في السبيطارات. وخلي القرى النائية في الجزائر، وخلي الناس. قلت لك انا نشوف هم الناس ننسى الهم نتاعي، يعني نقول الحمد لله. يعني ربي قبل ما نجي صليت قلت له يا ربي اذا هذا الشيء فيه خير خليني نروح، ولا فيه خير شر خليني نقعد. إبا كما كان الحال، جيت. 24 ساعة شريت ال billet وشريته ب25 مليون، جيت بالتاشيره بامريكا، غمت عيني هكا وسمحت في والديا. والديا انا دوكا ما نعرف الا نزيد نشوفهم ولا ما نشوفهمش. بابا حالته لا يرثى، يما زهايمر ما تعرفش علاش تحرم. ناس عندهم، انا عندي عامين ما شفتش والديا، ناس عندهم السنين déjà نشوف فيهم البارح، ما على باليش مسكين وين يرقد، ما على باليش وين يرقد، هنا في الفنزبيري بارك ولا وين يرقد مع صحابه. كلمات في الودان علاه كيما هذاك اللي في صربيا دفنوا في صربيا مسكين، والناس ماتت في سلوفينيا 13 يوم. خلي اللي ماتوا في البحر اختي. علاش يا مسؤولين، علاش؟ خافوا ربي، خافوا ربي، شوفوا غدوه الدنيا خلاص رانا ضياف فيها، روحوا ما كاش الظلم هذا. يا علاش حتى الواحد ما يقدرش يقول انا يا بنت جزائرية. ما تبكيش اختي، دموعك غالية ان شاء الله، ان شاء الله ما تخافيش. عمري خويا صالح الامانة، الامانة اسمعي اختي كريمة، عمري ما الامانة راح ترجع الامانة لمواليها، ما تخافيش، يوم من الايام ترجع لمواليها. على حكيت تطفر خويا صالح، كي تطفر عندي la tension مع وجهها كاع، ما على بالهمش بيا، ما على بالهمش. مسؤول على بالو نجيب بنتي ترقد معايا في الخدمة، يقول لك ما على باليش بيك. واش ندير لك؟ هالدرجة. ايه وكيل الجمهورية قال لك واش ندير لك؟ وكيف انا وين نروح؟ ما عنديش دار وما عنديش هذه نكري، ما يكروا لا وحده مطلقه ولا ارملة ولا، وتكري في 3 ملايين، واش تاكل واش تشرب واش déplacer؟ تروح تسرق الرشوة، الناس كاع تشد الرشوة ماشي غرضهم، اللي يزور ماشي غرضه، الله غالب الله غالب. الناس déjà خلات بلادها وجات لهنايا، يقول لك خليني معليش، بصح علاش تخلوا هذه؟ كحلوا قلوب الشباب والشابات، داروا الكراهية بين الشعب، داروا الكراهية بين الشعب. الشعب هو اللي خلص، مسؤول هذا الوزير ولا اويحيى ولا بوتفليقه راهو عايش la belle vie، يمشي في الطيارة ما يخلصش كاع. علاش انت ما تخلصش؟ علاش مكتوبة في القران هذه انت ما تخلصش، ومكتوبه غير عليا انا نخلص؟ علاش كاع الناس كلكم سواسية، كيما طبقها عليك طبقها عليا انايا. علاش انت عندك الطريق تفوت فيها وانا ما نفوتش فيها؟ اخت كريمة وراه الحل، انت راكي تشوفي هكذا قريتي وكنتي مسؤولة يعني الحل وراه. الحل يا مسؤولين، فطنوا، خلوا الشباب يخدم، خلوا الشباب 70 سنة مازال في البرلمان، 60 سنة 80 سنة. ايه واش راك حاب؟ مجلس الغمة انتخبوا بالتزوير، انا شفت واحد التقرير القناة الشروق يعني بزنزه. ايه علاش كاع هكا؟ وزيدني واش نزيد نتاسف يا خويا صالح، صباحتين ماشي كاع كيف كيف. نشوف ولا فاميليا. كاين كيما انا نكون مليحة كيما تكون وحده ماشي مليحة. انا ثاني نحترم الشعب تاعي ونحترم بلادي، نحترم العلام نتاعها، نحترم المراة ونحترم الشيخ ونحترم العجوزة والشباب اللي راهم هنا. نقول لكم حاجة وحده، احترم بلادك مهما تكون اعلام بلادك، parce que الدور السيار يدور يدور ويعاود يولي لمواليه، تعيا وتروح وتعاود تولي لبلادك، هذه بلادك. صح هنا رانا جينا ونتمردوا كاع، بصح هذه دور بلادك. يا هل ترى كاينه حاجة ثانية نقطة ناكد عليها يا ناس يا شباب اللي راكم عايشين هنايا، عمرك ما تهدر في بنت بلادك. انا سمعتها جزائريين ونقدر نقول الاسم، يا فلان يا فلتان اللي راك عايش لهنا جزائري تروح تحكي للسوريين تمنشر له على بنت بلادك بالتطيح القدر. علاش؟ عيب عليك، عيب. استر خوك واستر اختك، عندك امك عندك اختك عندك بنتك، عندك بنتك. خمم كما تخممها، قال كما تحب لنفسك احب لاخيك، كما تحب لنفسك حب لخوك. ما تشوفش من هذاك المنظر الظلم والحقره، ولا اللي ظلم كل حقرك وكل نفس ربي سبحانه. ما تشوفش انا شد الحقد، لا لا دارت فيا وحده ولا دار فيا واحد، لا لا، خليك تكون من المحسنين. اليوم تحفي غدوه ربي يحفي عليك. هذه هي، ما تشوفش من هذاك المنظر. jamais و jamais و jamais تهضر في بنت بلادك ولا وليد بلادك، jamais تعفس. انا وليد بلادي والله ونبات انا في الزنقة وخلي وليد بلادي يبات في ال chambre، jamais jamais. هنا في بلاد الناس انا criminel نقعد معاه، واللي يشرب نقعد معاه ونرفضه، واللي داير واللي يسرق، عمري ما نستحقر بالانسان مهما تكون الصفة نتاعو، parce que وليد بلادي، وليد بلادي هو اللي يرفدني وانا اللي نرفضه. ما عندناش، عندنا النقص تاع النية، ما نهضرش فيه malgré نعرف السلبيات تاعو، نصدرو وليد بلادي. انا في train السيد قريب ضربته هنايا في الانجليز على جال هضر في الجزائر وما يعرفش ال language تاعي بلي انا جزائرية. قال لي انا قلت غير الرجال هما اللي يتنرفوا، انتم ثاني كنسا. قلت له نضربك نقسمك اللي في القلب في القلب. هذا وليد بلادي وهذه بنت بلادي اللي تهضر فيهم نتايا. علاش كونوا متيقنين شوية وخلوا الرحمة في بعضكم. الرحموا ما في الارض يرحمكم ما في السماء. رحموا بعضكم بعض، من غير اللي على بالنا رانا الشباب جاو هنايا بالحقره والظلم نتاع الدولة. انا حاسه نعاون parce que انا عشت خدمت في الشرطة وشت المليح ودوني، شفت الناس كيفاش تحقر. ما نقدرش نخدم ذيك الخدمة انايا، ما نقدرش نكمل فيها. ديت الذنوب، ندي الذنوب، نحي الخمار تاعي كي ندخل كي نخرج نلبسو. علاش السعودية دايرين، الكويت دايرين الخمار وتروح تخدم؟ علاش نحي خماري؟ بريطانيا بلاد الكفار نشوف فيها مراة دايرة خمار، راجل باللحيه. نشوف فيها. رحت انا كما عرفوني باللي شرطية في مدينة، حطوني في واحد المجلة على باريس، حكيت وقلت، قال لك علاش انتم شغل عندكم قانون كذا؟ ما عندناش حنايا، حنا كاين هكذا وال virage من جهة اللي من هيك ما كاش. السارق يسرقك على 100 سنة باش ما نعرف لا عرفته، اللي قتل كيف كيف، الزوالي يموت في الظلمة. هذه هي الجيش والعسكر و la police، القيادة هي اللي راهي عايشه، الفقير عمره ما راهو عايش باش تحكمك la tension. هنا عايش الفقير والغني والناس سواسية، هنا كلهم كاع كيف كيف. نعيط l'ambulance تجيني ما تعرفنيش كاع شكون انايا، asylum refuge ما تجي هكا الصباط ينحيهولي الا راني مليحة ولا ما رانيش مليحة. انا ما على بالوش كاع بيك في السبيطار مقيوسين الشيوخه والعجايز. علاش؟ والله يا خويا صالح كي نهضر هذه الجهة تموت. انا عارف والله الجهة هذه. شوفي قلوب الجزائري قاع تبكي اختي كريمة، رانا بنفس الوضعية. وكي تهضري من قلبك تولي اطراف خارجية مش عارفه اجنحة خارجية، وراك كاننا احنا مش ولاد بلاد. يعطيك الصحة. كانهم هما اللي بين قوسين هما الوطنيين وحنا رانا مش عارف كيف اعداء الجزائر. يعني هذا لماذا يقول لك روح البلاد؟ علاش هذا التخويف وهذا الاتهامات الباطلة بالنسبة للجاري؟ انا يقول لك انت راك اطراف خارجية. لا علاش؟ انا نغير على بلادي، نغير انا على بلادي. لو كان هما عندهم هذه البلاد واش عندنا هذه، لو كان راهم طاروا للسما. ها البحر والهضاب والجبال والثروات والصحراء، هذه راهي جزيرة. شوف راهي ملايير ملميه الدنيا. احنا بلاد اكبر بلد افريقي في العالم. بعد تقسيم السودان الجزائر اصبحت رقم واحد في المساحة. في المساحة. الفصول اربعة. الفصول يعني اربعة والمناخ. حجم الجزائر بحجم قارة اختي كريمة. قارة ايه. ما كاش اللي يجي يقعد يا خويا في الكرسي يخمم غير في وليده ومرته، والله ما يخمم في الشعب. يصفق هذيك الدقيقة يدي الكرسي والله ما يشوف فيك. شاف دايرة ما يشوف فيك، شاف نمير ما يشوف فيك. هذو ابسط ما الاخر ما نهضرش عليه انايا. وراكي تشوفي الوضع رايح اختي كريمة عليه. هذا الوضع راه رايح هكا. يعني وراء الحل مثلا انت يعني ما شاء الله عندك وزن اجتماعي في المجتمع، عندك وزنك الاجتماعي وما شاء الله، واشتغلتي مع المواطن وتعرفي عقلية أنا الناس. المواطن يغيظني، انا الزوالي يغيظني. انا كنت في المحكمة بالتخبانيه نعطي التليفون للمحابسي باش يهضر مع يماه. قريب دخلت في الحبس في بلاصتو على جال محابسي. على الظلم. على الظلم. علاش؟ ورا رايح تشوفي يعني الحل. الحبس هذاك راه دخل فيه 90% المظلوم اكثر من الظالم. انت تجي تهضر مع ال procureur يقول لك علاه تهضر، انت واش شكون باش ما نهضرش معاك؟ ونهضر انا عندي حرية والديمقراطية نهضر فيها. علاش نخاف من ال commissaire، نخاف من الجنرال، ونخاف من فلاني؟ وربي نتوما ما تخافوش منه، نتوما ما درتوش حساب ربي، ما تخافوش ربي نتوما يا مسؤولين، والله ما تخافوا ربي. parce que لو كان تخاف ربي عمرك ما تحقر الزوالي، عمرك ما تحقر الفقير. تعيش انت في الباطل وهو يعيش مسكين يخلص، يخلص 1,200,000 تجيه électricité 1,000,000 يخلصها. علاش ال procès وليد الهامل يضرب بوليسي بسقله بالزي الرسمي؟ هذه حاله هذه. علاش تضرب انت؟ علاش تستعمل السلطة نتاعك؟ السلطة في البلاد هي اللي هلكت كلش. انا وليد فلان وبنت فلان. محسوبيه، المحسوبيه كذلك، محسوبيه وليد فلان. motard حبس بنت جنرال، نحاو كاع هذيك تاع باب الزوار وزاد مسكين السيد ميته على جال بنت جنرال نحا. وعلاش يحبسني انا؟ علاش يحبسني انا؟ قانون غير عليا انا. علاش؟ يا ناس فطنوا، يا مسؤولين، يا وزراء، فطنوا، خافوا مولاكم، خلوا الرحمة، خلوا الضمير تاعكم. راك ترقد بالك 1000 ظالم راهو يدعي عليك. كلمة حسبي الله ونعم الوكيل اليوم راك تشوف فيها كلمة بصح راهي عند ربي صواعق، عند ربي صواعق. إلا أنت تصلي في الصف الأول في العيد، علاش تصلي؟ ما تصليش، دير كيما راهم يديروا خاوتك هنا، ايه دير كيما هما. علاه تصلي وتصوم قدام الناس؟ على الاقل هنا خادمين بلادهم، ايه خادمين شعبهم. لا لا، هنا يخدم. هنايا كي يقول لك روح ال rendez-vous على الزوج هنا، لا قال لك روح على الزوج تفوت على 8 تاع الليل وما نعرف فين فت. بابا مسكين عامي من عينه 9 شهور وما يتمسخروا به وما دارولوش، راح مسكين، راح مسكين للسبيطار يدير بالدراهم. علاش؟ ماشي بلادو، حقه، ظلم، حقره. اسمع نزيد لك، الارهابي عنده الحق عليا انايا، انا ما نقدرش نهضر معاه في ال commissariat، لو كنا نهضر معاه ندخل للحبس. هذاك قتل، بصح هذاك مسكين ولا غير نحقر باش دار هكاك، ما راحش وحده هذاك نحقروا له يما، حقروا له اختو ودارو باش دار، ما راحش وحده هكذاك. ما تقولوش هذاك ارهابي دار، مسكين فات اللي ما بالك انا اللي ما فتش عليه انايا. وشفتي الظلم درك انت؟ شفت وسمعت وتعفست. الا كنت معاهم راك معاه في الخط، الا ماكش معاهم تخلص الصغيرة والكبيرة. اختي كريمة يعني قلبك معمر ان شاء الله، راكي معمره بزاف. الله ينجعل، والله الله ينجعل نشوفوا بلادنا طالعه للفوق. امين امين. والله ينجعل، الله يحنن القلوب. امين. ويحيي الضمير تاع الناس المسؤولين هذه. امين. ويفطنوا ويشوفوا ويشوفوا الشباب اللي راهو ضايع. هذا على ما يجيش يخدم في بلاده. علاش؟ روح انت عندك 80 سنة روح تريح، 60 سنة روح تريح. علاش تخلي الشباب مسكين ضايع؟ علاش؟ قاري مسكين جاي هنا يغسل المواعن. علاه؟ علاه؟ نتأسف، بلاد ماشي بلادي وانا راني عايشة عندي الحق وعندي كلش. ربي يحسن حالنا ان شاء الله. اخر كلمة اختي كريمة. يعطيكم الصحة خويا صالح، ونتلاقاو في الخير ان شاء الله، ونتمنى الخير لاي واحد، للحراق واللي ما عندش كوارط، والله يفرج عليكم ويفرج همومكم. امين. والله يفتح على كل مؤمن ان شاء الله، والله يفتح على كل مغبون ان شاء الله. امين. اي واحد سواء المراة سواء الراجل، الله يفرجها في الغربة، في الانجليز، في كندا، الله يفرجها عليكم كلش. امين. الله لا يحرمكم ان شاء الله من والديكم. امين. ويا مسؤولين وفطنوا وشوفوا الضمير تاعكم، وخافوا ربي يوم القيامة. وخافوا ربي، خاف ربي اليوم ويوم القيامة تتحاسب عليه. الله يوفقك ان شاء الله. يعطيكم الصحة والسلام عليكم. ربي يعاونكم ان شاء الله. السلام عليكم.